Salam alaikum. كي راكم؟ j'espère que vous allez bien. alors شوفوا بغيت نبارطاجي معكم طاجين تاع اليوم. هنا راه مكتوب طاجين. شوفوا هذا ليوتيليزاسيون تاع لو روبو ديالي اللي وريته لكم لا ديرنيير فوا. هنا راه مكتوب طاجين اليجي. الوغ هنايا غادي هنا ديسبوزي دو 8 بيلون دو بولي. انا عندي لي زيل دو بولي خفاف. دروك غادي هنا قال لك خاص نطيبوهم على فابور. شوفوا معايا غايه الغايه هاد لا فيديو. هنايا راني درت الماء. هنايا هنا طلب لي ندير لو غوبو 600 مليلتر تاع الماء. راني درت 600 باش نطيبوها لا فابور. الوغ هنا حتى لي زيبيس دايرين هنا في لا غوسيت. الوغ لي زيبيس هنا درتهم نورمال تاع البولي. غادي نزيد دروك الملح. دوك نشوفوا انصومبل شحال غادي يرفد لي بدقيقه هذا الطياب. وغادي نزيد شويه تاع الزيت. جو ميلونج اتون هذا هنا هكا. الوغ نميلونجي غير هكا باش نفوت في لي زيل دو بولي هادو تاوعي كم تشوفوا. فوالا ونوريكم فين حطيتهم باسكو عندي دو بانيي دو فابور. فوالا ها هو هنا تاني. الوغ شوفوا هنايا عندي دو باني. هذا باني كبير خاصني نحطهم هكا شويه مفرقين باش يطيبوا بلا على فابور هكا. فوالا وهذا الباني الزوج ديالو كومسا باش ماشي وحده طيب نص طياب والاخرى طيب كامل. الوغ نحط هكذا كما راكم تشوفوا. الباني الاول كما قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت سيكو انا جي كوموندي كامل لي زاكسيسوار تاع لو روبو ديالي. الوغ نزيد نعمل ضربه الغلاءه هكا. فوالا الوغ ضربه نحط البانيي خاصني نحطو نيشان باش يعمل لا سيكوريتي. فوالا الوغ شوفوا هنايا هاودا لي زيل دو بولي ديالي. هنايا راني كي جي اكتيفي هنايا لو بانيي. دروك نشوفوا واسم يقولوا لنا. Voilà, posez le grand panier à vapeur avec le poulet sur le bol du compact coque. Dans la prochaine étape, le robot va cuire le poulet à la vapeur. Alors, دروك هنايا غاديه ندير هكا ندير suivant. وشوفوا هنا مكتوب 40 minutes. غادي يطيب 40 minutes. انا غادي نكليكي هنايا. شوفوا هنا كيفاش ولا. فوالا بلي راه غادي يطيب. دروك ما ولاش يغلي. غادي يولي كي يولي يغلي راني نوري لكم. الوغ نورمالمون كي تكمل 40 مينوت سي با نورمالمون باسكو جي ديجا طيبت في هذا لو روبو ديالي. جو سوي تري كونطونط فرانشمون. يعني الوقت ما يديش بزاف. درت فيه بلا تاع البرانيه ودرت فيه الروز افيك البواسون. هذاك اللي تبقاي واقفه وتحركي الروزيتو هو يدير كلش في بلاصتك. المهم دروك شوفوا هنايا راهم يوريو بلي الماء هنايا راه يسخن. ابري يوريونا الدوغري. نورمالمون الدوغري سي 100 دوغري. وهنايا ما غاديش يدور باسكو ما غاديش حاجه تخلط هنا لداخل. غير الماء اللي يغلي باش يبخر لنا الدجاج ديالنا. الوغ هنايا كي يبدا يبخر راني نولي لكم. اي فوالا شوفوا هنايا راكم تشوفوا هنا 600 دوغري مكتوب بلي راهي هنايا الماء راه يغلي. بقات لي هنايا 31 مينوت وهذا ما يدورش باسكو انا قلت لكم ما راه يطحن والو ما راه يحرك والو. الوغ شوفوا هنا 40 مينوت نورمالمون يرفد تاع الوقت تاع التبخيره. مي هنايا ديجا فاتو 10 مينوت وبقات لي 30 مينوت. شوفوا فوالا هنا راني دايره دو بانيي. غير تبخر هادو لي زيل دو بولي نعاود نوري لكم. اي فوالا كيما وريتكم دروك ها هذا لي زيل دو بولي ها انا راهم طابوا لي على فابور.
وريت لكم يا دو باني ا فابور. وهنايا لو روبو هنا الى دوموندي نخوي الماء حطيته دو كوتي ودرت هنايا كي اسمها هو ديال الماء. شوفوا بقى غير شويه. وهنا درت باش يطحن لي كامل الخضره. غادي نقسم البصل اون دو كوم سا باش ما يفزدليش الروبو تاعي ونحط كامل هاد الخضره لداخل. الوغ كيما راكم تشوفوا هنا الخضره كامل غادي نحطها هنايا. فوالا شوفوا دروك راني حطيت هنا الخضره كيما راكم تشوفوها لداخل هنايا. وغادي ندير لاباغي هنا اون مارش. هنا راه يدوموندي لي 10 سكوند صافي غادي تحلي كامل هاد الخضره اون 10 سكوند. قعدوا معايا. فوالا راكم شفتوها. شوفوا فوالا كلشي طحنوا. الوغ هنايا راهم يدوموندي هنا دوموندا لي بلي باش ندير الزيت 20 غرام. شوفوا هنايا غادي هنايا كي ندير 20 غرام نحبس. درت 25 سي با غراف. ونعاودو نجيو لهنا ونشوفوا. فوالا غادي نبلع. غادي دروك نبلع. فوالا شوفوا هنا درت هذه اللي تميلونجي. ودروك كيما شفتوا هنا 5 سكوند je vais appuyer. non استغفر الله سي با 5 سكوند سي 5 مينوت. نخلي كلشي يطيب في خاطرو البصل وهذيك الخضره اللي شفتوها ونعاود نولي لكم. فوالا شوفوا هنايا. شوفوا هنايا هو راه طاب لي كامل هذيك الخضره اللي حطيتها طابت لي. دروك هنا غادي نزيد لو غي. نورمالمون راكم تشوفوا غادي نزيد لو غي على الخضره ونمشي نجيب الماء وسي. الوغ هنا راه يدوموندي لنا 350 غرام دو. غادي ندير هنايا 300. دوك تشوفوا هنا كي تطلع 350. فوالا هنايا سي با غراف 20 غرام اون بلوس. شوفوا هنايا غادي نبلع عليها ونخليها. دروك هنا غادي نزيد هنا لي زيبيس كيما راكم تشوفوا ونبلع عليها. انا شوفوا غايه الغايه هنا تانيك خاصنا 15 مينوت. فوالا الا نجيكتو هاد الغوبو كاع ما تخافوش منه. دونك 15 مينوت غادي نطفي كلش ونشوف الطياب تاعنا كيفاش خرج. فوالا ا توت الوغ. الوغ شوفوا هنايا لاباغي قالت بون ابيتي طاجين اليجي. الوغ غادي نشوفوا هنايا. شوفوا هنايا فوالا لو غي تاعنا راه طاب. غادي نحط في البلا ونوريكم لا بريزونطاسيون تاع الفطور تاعنا تاع اليوم. الوغ شوفوا ها هو دا البلا تاعنا. شوفوا لو ري كي جا طاب جوست مانيفيك. شوفوا هنايا تانيك حطيت هنايا واحد ورقه تاع المعدنوس. البولي تاني شوفوا سي با بريزونطابل. الوغ اون تور بدات لي 1 مينوت 20 1 مينوت 20 1h20 entre la cuisson تاع لو ري والتبخيره تاع لي زيل دو بولي. اي فوالا الوغ هاد لاباري الا تشريوه ما تندموش عليه. فرانشمون انايا جي ريان ا دير جو سوي سوبر كونطونت. اي فوالا راكم شفتوا بعينيكم لا بريباراسيون تاع كلشي ونقولكم بون ابيتي.